بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله وبحمده. سبحان الله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنا مقطعة البضائع الفرنسية كلها، ولو شفتوني في أي وقت بطبخ بزبدة لورباك ده لأني والله كنت جايبة منها كمية وللأسف موجودة عندي. فمن هنا ورايح أنا مش هروح كارفور، مش هجيب أي حاجة فرنسية إن شاء الله، نصرة لحبيبنا رسول الله. هنخش بقى على الفيديو وعنوان الفيديو وموضوع الفيديو. المطبخ طبعا انتوا متعودين دايما بعرفكم التغييرات والدنيا فيها ايه. هشرح لكم المطبخ بتاعي جيت لقيته عامل ازاي، والمطبخ بتاعي القديم اللي كنت جايبه له رخام صناعي وحوض رخام صناعي وكنت عاملاه، وطبعا كان تحفه وانتوا كنتوا شايفينه مع بعض. ده انا سبته للشقه، يعني نعتبره ان شاء الله صدقه. اي حد يجي يسكن ما عندوش المقدرة انه يجيب مطبخ او هيستنفع بيه باذن الله في ميزان حسناتنا بامر الله. لانه لو كان اتخلع كان الرخام الصناعي ممكن هيتكسر وكنا ولا هنستفيد بيه ولا الناس هيستفيدوا بيه، فسيبناه في الشقة. تمام. من ناحية تانية جيت لقيت مطبخ راكب. المطبخ الراكب ده بمثابة أمانة حطها صاحب الشقة الإيجار في الشقة، ما أقدرش أنا أغيرها. تمام. المطبخ بقى كان مشكلته ايه؟ مشكلته انه صغير، الظرف قليله. المطبقيه دي زي ما انتم شايفين كده كان فيها ضرفه واحده فوق. انا بوريكم ان انا لما خلعت الضرفه حطيتها فوق. طبعا ما رميتهاش لان كل مسمار في المكان امانه، نسلمه لما نسيب الشقه زي ما هو. فكان في واحده مكسوره وكانت الضرفه التانية سليمه، اضطريت اخلعهم، وبالنسبه لي كده اسهل اخد من الغساله وارص على طول. حاجه تانية بقى، طبعا لما المطبخ بالشكل ده صغير ممكن اللي قبلنا ركبوا مثلا ظرف تكمله، طبعا الوان مختلفه، المطبخ كان الوان الوان يا نهار الوان، فكان لازم اتصرف واعمل اي حاجه عشان الواحد ما يكتئبش. غير التوصيلات الحلوه اللي تجنن اللي انتوا شايفينها دي، توصيلات من الحنفيه بتغذي غساله الاوتوماتيك، والغساله الاوتوماتيك دي جيت لقيتها. وطبعا اضطريت ان انا امد وصلة تانية لغسالة الاطباق. مش معقول هحط غسالة الاطباق في الحمام وفي نفس الوقت غسالة الملابس ساعة 10 كيلو فما تخشش الحمام، مش هينفع. فكنت مضطرة احط الغسالتين زي ما انتم شايفين كده، غسالة قافلة على غسالة. هتقولي لي بتعملي ايه وبتفتحي ازاي؟ غسالة الاطباق خفيفة فبتتشد لبره كده، بشدها وبزقها برجلي كده لبره، وبحط الهدوم في غسالة الملابس. يعني الدنيا الحمد لله نوعا ما اتظبطت خلاص. جيت بقى لقيت المكان ده فارغ، فمش عارفة اعمل ايه. اقترحت على جوزي انه عايزة درج او عايزة حاجة زي سبت الملابس في المنطقة الفاضية دي، فعمل لي الدرج اللي انتوا شايفينه الغويط ده شبه سبت الملابس، والحمد لله بياخد كمية ملابس حلوة جدا وكتيرة على قد مثلا ساعة الغسالة. زي ما انتم شايفين كده انا بعرفكم دلوقتي، الضرفة دي كانت حمراء ودي خضراء، وهنا المطبخ هافان. فالدنيا كانت زي ما قلت لكم الوان الوان زي اللبان السحري كده بتاع زمان. ف المهم يعني انا هحكي لكم القصه انا ليه وافقت بالكلام ده كله. وافقت عشان موقع الشقه، وافقت عشان راحه ولادي، وافقت عشان ولادي هيبتدوا يتلعبوا كوره في الملاعب اللي قدامنا، هينزلوا بامان. في شرطه كتير دايما عند الحديقه، عند الملاعب، لانها حديقه كبيره جدا وان شاء الله هعمل لكم جوله فيها. حاجه تانية خلاني وافقت على المطبخ ان الشقه الغاز فيها مركزي زي الغاز الطبيعي في مصر كده، لكن الفرق هنا انه الغاز المركزي بيبقى صاحب البيت عامل خزان غاز كبير تحت البيت وبيغذي كل الشقق، فهنرتاح من اسطوانة الغاز. تمام. فدي كانت مميزات ممكن اتغاضى بيها عن العيوب، وهوريكم دلوقتي انا ظبطت ايه خلاني الحمد لله بقيت مرتاحه ومبسوطه. المطبخ ما كانش فيه غير قطعتين الرخام الصغيرين دول، هي دي اللي فوقها العجانه والكلام ده كله، والناحيه التانية دي اللي فوقها البقاله اللي هناك دي. طبعا الكلام ده كله خارج دلوقتي ليه؟ لاني فضيت الظرف الملونه اللي هي مختلفه عن المطبخ، لان هخلعها وهرميها وهعمل غيرها.
تمام. الوحدة البيضة دي طبعا دي اللي اتعملت مع الكاونتر اللي الناحية التانية اللي غطى على الغسالات واللي فيه درج الملابس، وعملنا فوقه كده ارفف عريضة عشان توازن الشكل او يبقى الشكل معقول، وفي نفس الوقت تحللي مشكلة ان انا عندي اجهزة عايزة تتحط، فاضطريت احط الخلاط، او يعني عملته يعني عشان احط الكيتشن اللي هو الخلاط بقى والكبة والقطع بتاعتهم والهاند بلندر والقلاية الهوائية، والحمرة دي علبة الفحم برضو اتحطت لاننا مضطرين نفضي الاماكن. فبصوا بقى الوحدة انا هفرجكم عليها واحدة واحدة كده، وطبعا برضو لسه ما رصيتهاش، يعني انا كله كده اقلب اقلب لغاية ما اظبط القطع وبعد كده ارص براحتي. حطيت الحاجات كده كروكي، ما رتبتش قوي. هنا بقى الدرج ده عملته بتقسيمات عرضية، والدرج ده تقسيمات طولية. الطولية للحاجات القصيرة، قطعت البيتزا، قطعت العجين، الغطيان السيليكون بتاعت الحاجات يعني البولات وكده، ومعايير والمكاييل وقصص كده طويلة. والتاني عملته للكبشات والحاجات دي. اما الدرج الواسع ده عملته لبعض الحلل، او مش لبعض الحلل، للحلل ياخد زي ما ياخد، والباقي ممكن احطه في ظرف. اللي قصاده برضو واخد نفس الحلل. هنا بقى عملت ده بالطول برضو، حطيت فيه الجوانتيات، اكياس القمامة، الحصر بتاعت الصواني السخنة، يعني بعض الحاجات كده برضو على السريع لغاية ما ظبط الدنيا والعمال يبطلوا يجوا رايحين جايين على الشقة. هنا بقى ده بالعرض عشان احط فيه صواني الكب كيك والصواني الصغيره، والصواني اللي شبه الصاج دي بتاع البسكوت والحاجات اللي ما بتبقاش محتاجه حاجه صوانيه عريضه، والكلينج فيلم اللي هو البلاستيك راب، والشيش طاووق والحاجات العصيان بتاعته والحاجات دي كلها. وهنا طبعا ده ريحني قوي في اسبوتات، ركبنا فيه اسبوتين كبار عشان يعمل لي اضاءة كويسة ان انا ابقى شايفة وبعرف اشتغل عليه كويس. الرخام ده، الرخام بتاع المطبخ كان لونه بني، بكرهه كره شديد شديد شديد. انا بكره الرخام البني المنقط العجيب الغريب ده، فاضطريت الزق عليه ستيكر ابيض، وفي نفس الوقت هيمشي مع الموضوع الابيض اللي احنا عملناه. حطيت بقى البلاطات اللي هو اللي بيتحط على الحيطان ده، معرفش اسمه ايه، وجبته، وان شاء الله هجيب تاني عشان اكمل، كنت بس عايزه اشوف الشكل هيبقى ازاي. هنا بقى ده كنت عاملاه الاول لونه بينك شويه، لايق شويه مع اللون الهافان. المهم هو على الطبيعه شكله حلو قوي، بس محتاجه اني اجيب واحد كمان اكمل القطعه اللي فايضه. ده بقى المطبخ بعد ما ظبطته وشلت البقاله، لاني البقاله اللي هي البطرمانات بقى والحاجات الكتير دي. وهوريكم دلوقتي القطعه الحلوه اللي ركبتها مكان الالوان، الوان الاحمر والاخضر والحاجات الحلوه اللي كانت موجوده دي من قبل كده. هنا زي ما انتم شايفين كده الكاونتر، بحط بقى عليه الكاتل، ممكن احط شويه حاجات، والمواسير دي ربنا يسهل واشوف لها حل. وزي ما انتم شايفين كده القطعه الجميله بتاعتي اللي انا يعني عملت معاها ماتشنج شويه مع الرف ومع تحت ومع القطعه التانية اللي انا عامله فيها الادراج المقسمه. خلاص بالشكل ده. مش عارفه ليه انا حاسه نفسي كاني بتكلم في نشره او بقدم تقرير. عامه استحملونا، مش مشكله. هنا بقى القطعه بعد ما ركبتها حطيت فيها البرطمانات والزيوت والمخللات والعسل والنسكافيه والقصص دي كلها، وفوانيس رمضان دي اللي انا مش عارفه احطها فين. حطيت كل حاجه بالشكل ده وظبطت الدنيا كده، وكرتونة الاندومي، وهنا ورق العنب والصلصة والحاجات دي. ظبطت بقى الدنيا كده، فبقى الموضوع شكله حلو وريحني وعمل لي مساحة. يعني استفدت بالمساحة اللي فوق دي، كانت مش حلوة، قليلة برضو لان الضرفتين كان في بينهم فراغ، لكن كده اخدت الركن واخدت الجوانب واخدت الدنيا كلها مع بعضها. فالدنيا بقت منظمة وشكلها حلو، وفي نفس الوقت لايقة مع الوحدة التانية ومع الرفوف. يعني بمعنى أصح كده الناحية دي كده يعتبر مطبخ والناحية دي مطبخ، بس هما في الحقيقة ماشيين مع بعض وشكلهم حلو. لسه بقى في تظبيطات، هشيل الستيكر اللي على الإزاز بتاع المطبخ البني اللي فوق ده،
وهشيل شوية حاجات وهظبط شوية حاجات، وان شاء الله في التصوير والروتينات هتشوفوهم. وصلوا على سيدنا محمد، وحطوا لايك وعلقوا تعليق حلو، وقولوا لي رأيكم واقتراحاتكم للمواسير الغريبة دي. سلام.